بعد وقت بيسأل لا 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 أما القسيس اللي يحكي وبعد يوم ينسى لازم على يتنسى لازم على يتنسى لازم على يتنسى الدنيا عليه ده عمل قاعده مفتوحه من المهرجان نطلع اشرف الصباح نطلع محمد الصباحي على مسرح وارقام لينا موسيقيه نجوم الكاس بالتاريخ نجم المزيكا في الوطن العربي موسيقار الشنطه نجم الشيخ الامراوي انا عاود اللقاء حسن اللقاء ممتع حوار جميل انا لقاء طرف الغناء نجم الكاس بلا اسواق نجم العين الشريف نجم الفنان ده البرنس صعبان علي حالي